السلام عليكم ومسخير عليكم كما عودناكم دائما مع الجديد عند عماد في ال Monoprix عين البيضاء. مواغ جديد تاع اليوم Berlino 2020. نعاودلكم الموديل فيرزاتشي. هذه البوردو تاعها، هذه ال bleu nuit تاعها. بالمناسبة راهي فيها حتى ال 42 spécial. هذه ال noir تاعها حاجة ما شاء الله. هذه jaune moutarde تاعها. السلام ورحمة الله. الموديل الثاني هذه ال rose. عماد غير جديد. هكاك هذا en direct. سلعة ربي يبارك عماد خويا، ربي يحفظ. هذه ال rose وهذه البوردو وهذه jaune moutarde وهذه noir. يهبل ال motif هذا. وهذه ال motif هذا يهبل. رنوبي هذه جديدة. هذه شابة تهبل. الموديل الأول ب80 والثاني ب70. مرحبا بالجميع.